الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم أعزائي تلاميذ سنة أولى متوسط في هذا الفيديو الخاص بتجميع الأسئلة المتكررة للجزء الثاني. إذن هذا الجزء سنتطرق فيه لتصريف الأفعال لا كونجيغيزون. درست في هذا الفصل لو باسي كومبوزي. إذن لو باسي كومبوزي هذه الأفعال اللي راح نعطيكم هذه كلها تتصرف مع لوكسيليير être aller, venir, rester, tomber, devenir, entrer sortir يعني دخل خرج، arriver partir وصل وراح، monter descendre يعني صعد ونزل، naître mourir يعني ولد ومات، revenir rentrer يعني عاود رجع وعاود دخل. إذا هذه عبارة عن أفعال اللي تتصرف مع لوكسيليير être. هذه الحالة الأولى. زائد ما تنساوش تو لي فيرب برونومينو. وش هما لي فيرب برونومينو؟ هما الأفعال الانعكاسية اللي يبداو بسو كما se laver, s'adresser, etc. إذا هذه الأفعال تصرف مع l'auxiliaire être. دائما ما تصرف مع l'auxiliaire être في الباسي كومبوزي إلا في حالة واحدة، إذا جا وراها مفعول به يعني complément d'objet direct نصرفوها مع l'auxiliaire avoir. إذا تابع معي جيدا. عطاونا في هذا المواضيع على سبيل المثال مي لي فيرب entre parenthèses au passé composé. هذا السؤال يجيك على الصيغة التالية، يعني ضع هذه الأفعال بين قوسين في الباسي كومبوزي. إذا كونتاميني هذا الفعل ما كانش في الأفعال اللي وريتهم قبل قليل، إذا يتصرف مع l'auxiliaire avoir. وما دام يتصرف مع l'auxiliaire avoir إذا جي tu as il a nous avons vous avez ils ont. لكن لازم نعرف واش من ضمير نديرو هنا. إذا لا بوليسيون تتعوض بالآل. لماذا؟ لأنه لا بوليسيون هنا سي ان نون فيمينا سينغولي تبدأ باللا، إذا هو اسم مفرد مؤنث. مادام تبدأ باللا إذا نعوضوها بالآل، مع الآل تجي أ. كونتاميني هذه نحلها أو ونديرو أو أكسون، ما نضيف ولا شيء لأنه لوكسيليير أفواغ هنا إنو ساكور جامي ما يرتبطش أبدا إلا في حالة واحدة إذا كان مع لوكسيليير إتخ. نمر إلى الفعل الثاني اللي هو غيوسيغ. غيوسيغ هو فعل تاع المجموعة الثانية يتصرف مع لوكسيليير افوار. اذا جو اي، اذا جي غيوسيغ نحي الاي ار وندير اي. اذا بالنسبه للمجموعه الاولى نحو او ار نديرو او اكسون، المجموعه الثانيه نحو اي ار ونديرو اي. اما الافعال المساعده تبقى على حسب الفعل المعطى. اذا عطاونا هنا كونتاميني وغيوسيغ هذو غير موجودين في القائمه السابقه، اذا يتصرفوا مع لوكسيليير افوار. مثال اخر غروندير تومبي. غروندير هذا يتصرف مع لوكسيليير افوار. علاش درنا او انت هنا؟ لانه سي زونفون نعوضوها إيل افيك اس. اذا إيلزون غروندي نحي الاي ار ونديرو اي لانه المجموعه الثانيه. تومبي هذا الفعل سقط موجود في القائمه ال14 للافعال اللي تتصرف مع لوكسيليير اتر. اذا يتصرف مع اتر سي توم نعوضوه بالايل. اذا إيل اي تومبي نحو او ار ونديرو او اكسون إيل اي تومبي. مثال آخر، إذا غوتورني هذا موجود في القائمة ال14. إذا نحو الأو أغ ونديرو أو أكسون لكن يتصرف مع إتر. إذا لو دو بلوي يعني ماء المطر نعوضوه بالآل. لو يعني آل. إذا آل إي غوتورني. واش نزيدو هنايا؟ نزيدو أو دو فيمينا. علاش؟ بما أنه مصرف مع لوكسيليير إتر دونك إليا أن أكور، كاين هنا ارتباط. إذا بما أنه يتصرف مع إتر نزيدو أو. علاش زدنا أو؟ لأنه لو سي ان نون فيمينا اسم مؤنث، الماء اسم مؤنث، إذا نضيف أو دو فيمينا. علاش ما ضفناش في الحالة هذه تاع أو ان تي و أ؟ لأنه مع لوكسيليير أفواغ قلنا إنو ساكور جامي. غروندير نفس الفعل يتصرف مع أفواغ. إذا نوزافون غروندي، نوزافون غروندي نحينا الإي آر ودرنا إي. نمر إلى أسئلة أخرى. conjugue les verbes entre parenthèses au passé composé. يطلب منك أنك تصرف الأفعال اللي بين قوسين في الباسي كومبوزي الماضي المركب. إذا polluer يتصرف مع الفيرب avoir أي l'auxiliaire avoir. إذا les activités humaines النشاطات الإنسانية نعوضها ال avec s لأنه تبدأ باللي. ما دامها تبدأ باللي دائما ندير او انتي. كي تشوف اللي دير او انتي، تشوف لو دير ا، تشوف لا دير ا. هذا بالنسبه للفيرب افوار. اما لو فيرب اتر اذا شفت اللي دير سون، اذا شفت لو دير اي، اذا شفت لا دير اي. اذا بولوي نحل الاو ار ونديرو او اكسون. ما كانش هنا اكور لانه مصرف مع لوكسيليير افوار. اذا هنايا لو فيرب اغيفي هذا يتصرف مع لوكسيليير اتر موجود في القائمه اللي عطيتها قبل قليل. اذا نو سوم arrivés، nous sommes arrivés. ونزيدوا
الاس دو بلوريال. لماذا؟ لأنه مع الضمير نو نزيدو اس دو بلوريال أو نضيف او اس، يعني او دو فيمينا اس دو بلوريال، بمعنى أنه إذا كانوا هنا جماعة أولاد فقط نديرو اس دو بلوريال، إذا كانوا جماعة بنات نديرو او دو فيمينا و اس دو بلوريال. La femme que je présentais est ma mère. نعرف بلي لو فيرب هذا بريزونتي يتصرف مع لوكسيليير افوار لانه غير موجود في القائمه. اذا جي لانه مع الضمير جو نقولوا اي. اذا جي بريزونتي او اكسون. هنايا كوردي ولا لا؟ احنا قلنا قبل قليل انه مع لوكسيليير افوار انه ساكور جامي، يعني ما كانش ارتباط. لكن ركز معي جيدا هنا. لا فام كو جو بريزونتي اي ما مير، المرأة التي قدمتها لك هي أمي. إذا هنا المفعول به راهو سبق الفعل. هي في الأصل أنا قدمت لك المرأة، المرأة هي أمي. إذا لا فام هذه جبناها قبل الفعل، وبما أنها قبل الفعل إذا دائما كاين كور. إذا كان لو كومبليمون دوبجي ديريكت يسبق الفعل نديرو لاكور هنا، ميم يكون مع لوكسيليير افوار. إذا هنا واش راح نزيدو او دو فيمينا. لماذا؟ لأنه تعود على لا فام. لا فام هذا سي ان نون فيمينا. إذا أعيد، مع لوكسيليير اتر دائما كاين اكور، دائما نزيدو او دو فيمينا و اس دو بلوريال. مع لوكسيليير افوار ما كانش ابدا لاكور هذا، يعني ما نزيدو لا او لا اس دو بلوريال. في حاله واحده فقط وقتاش نزيدو؟ اذا كان الكومبليمون دوبجي ديريكت افون لو فيرب، يجي قبل الفعل نزيدو هنايا الاضافات هذيك اللي هو او دو فيمينا و اس دو بلوريال. اذا كو هذه راها تعوض لا فام. Conjugue les verbes entre parenthèses au passé composé. L'internet donne l'accès beaucoup d'informations. إذا donné إذا هو يتصرف مع l'auxiliaire avoir. إذا l'internet il a donné نحي ال ER ونديرو au accent. Révolutionner verbe de premier groupe. إذا l'internet نفس الشيء a révolutionné نحي ال ER ونديرو au accent. مثال آخر مي أو باسي كومبوزي لا فراس سويفونت. منين ذاك يعطوك جملة كومبلي يقول لك رجعها في الباسي كومبوزي، انت ما عليك الا انك ترجع لو فيرب برك، هذا اللي يهمك هو ديفيوز. اذا هذا ديفيوز يكمل بالاو، اذا هو تاع المجموعة الأولى. اذا مع من يتصرف؟ يتصرف مع افوار. اذا لا تيليفزيون elle a diffusé او اكسون elle a diffusé des informations et des films. اذا هذا هو لو باسي كومبوزي du verbe diffuser. écrit le verbe entre parenthèses au passé composé. ثاني نفس الشيء، دوني هنايا يتصرف مع لوكسيليير افوار، راح ندير لي ريزو سوسيو. مادام شفت لي دائما ندير او انتي مع لوكسيليير افوار. لي معناها il avec اس elle avec اس، ومع il avec اس elle avec اس نديرو او انتي. دوني نحلو او ار فقط ونديرو او اكسون. لو ماغليف كلاسي. هنايا كلاسي نورمالمون يتصرف مع لوكسيليير افوار، لكن هنا ما عندوش مفعول به. هنا راه صنف. احنا ما قلناش لو ماغليف صنف. صنف ماذا؟ ما كانش. اذا لو ماغليف هو بحد ذاته صنف. اذا الفعل هذا صنف وقع على لو ماغليف، يوقع على نفسه. اذا ما دام وقع على الفاعل نفسه يتصرف مع لوكسيليير اتر. نقولوا لو ماغليف اي كلاسي او اكسون. نحي الاو ار وندير او اكسون. علاش درنا او اس تي؟ لانه لو ماغليف نعوضوه بالاي. لو ماغليف اي كلاسي comme le train le plus rapide au monde، يعني صنف على أنه القطار الأسرع في العالم. conjugue les verbes entre parenthèses au passé composé. نفس الأسئلة. polluer قلنا polluer لوث. إذا هذا الفعل يلوث يتصرف مع l'auxiliaire avoir. راح ندير او انتي. علاش او انتي؟ les activités. إذا polluer نحل او ونديرو او accent. le verbe choisir يتصرف مع l'auxiliaire avoir أيضا. إذا nous avons مع افوار نقولوا نو زافون. شوازيغ نحي الاي ار ونديرو اي لانه دوزيام جروب. il parlait نحي ثاني او ار ونديرو او اكسون، لكن يتصرف مع لوكسيليير افوار. اذا il a parlé il a parlé. acheter يتصرف مع لوكسيليير افوار. vous avez acheté vous avez acheté. مي لي فيرب اونترو بارونتيز وباسي كومبوزي. راكم تشوفوا باللي اغلبيه الاسئله كامل على لو باسي كومبوزي. ركز معي جيدا في لو باسي كومبوزي. اذا شيرشي يبحث عن ماذا؟ اذا مفعول به يحتاج مفعول به، وحنا نعرفوا باللي شيرشي غير موجود في القائمه. اذا يتصرف مع افوار. لوم نعوضوه بالايل. اذا ايل ا. شيرشي نحلها او ار وندير او اكسون. ريفيزي ايم هنايا مكتوبه. اذا جي
غيفيزي، نحي الأو ار ونديرو أو أكسون، جي غيفيزي. نفس الأسئلة شيرشي هنايا نوزافون يتصرف مع لوكسيليير افواغ، نوزافون شيرشي نحي الأو ار ونديرو أو أكسون. شونجي يعني يغير، لي تيليفزيون غير حياتنا، إذا يحتاج مفعول به يعني يتصرف مع لوكسيليير افواغ. إذا لي تيليفزيون مادام كاينة لي إذا أو أن تي إل زون أو بيان إل زون. هنا لي تيليفزيون نعوضوها بإل أفيك إس، إل أفيك إس زون. شونجي نحو أو ار ونديرو أو أكسون. غيفيزي نفس الفعل هذا درناه هنا قبل قليل، إذا جي غيفيزي مي لوسون. لو فيرب إيدي هنا يتصرف مع أفواغ، إذا جي إيدي أو أكسون. تعمدت أني نكثر من هذه الأمثلة لكي تستوعبوا أكثر فأكثر. إذا هنا عطاونا لو فيرب كونيتر، ركز معي جيدا، هذا المجموعة الثالثة كونيتر، وبروندر أيضا المجموعة الثالثة. إذا لو كليما نعوضها بالإيل، كونيتر يتصرف مع أفواغ، إذا إيل أ. لو بارتيسيباسي تاع كونيتر تاع المجموعة الثالثة كونو، اش فعليه مليح، كونيتر يصبح كونو. اما لي غوفرنمون هذه إيل افيك اس ولا ال افيك اس، اذا إيل زون. اما لو بارتيسيباسي تاع بروندر فيرب تاع المجموعه الثالثه، اذا بخي اش فعليه مليح، اذا كونيتر كونو. بروندر بخي ما عندوش قاعده كما المجموعه الاولى تنحي او ار ودير او اكسون، والمجموعه الثانيه تنحي اي ار ودير اي، ما عندوش قاعده. نمر الى مثال اخر، غروندير كنا شفناه قبل قليل، اذا نوزافون غروندي. فينير ليلاف، ليلاف نعوضوه بالإيل، إذا إيل أ فيني، نحيت الإي آر ودرت الإي. شوازيغ يختار، إذا هذا دوزيام جروب، مادام شفت لي دائما أو أن تي، كي نشوف لي أو أن تي شوازيغ نحي الإي آر ونديرو إي، إذا هذا هو لو بارتيسيباسي تاع لو فيرب شوازيغ دو دوزيام جروب. télécharger, nous avons téléchargé, nous avons téléchargé. علاش صرفنا مع avoir؟ لأنه télécharger غير موجود في القائمة. inventer يخترع، يخترع ماذا؟ يخترع الانترنت، إذا يتصرف مع avoir، ومادام موجودة لي إذا ont inventer نحي الأو ار ونديرو أو أكسون. لو فيرب ألي هنا موجود في القائمة تاع اللي يتصرفوا مع لوكسيليير être، إذا نقولوا جو سوي، عندنا جو، إذا جو سوي ألي نحو الأو ار ونديرو أو أكسون. جو سوي زالي. وهنايا تحب دير او دو فيمينا، تحب ما ديرهاش، يعني على حساب المتكلم، اذا كان فيمينا دير او دو فيمينا، اذا ما كانش ما ديرهاش. اذا وصلنا للدرس الاخر اللي هو لاكور دو بارتيسيباسي، يعني ارتباط البارتيسيباسي بفاعله او بالضمير تاعو. اذا ركز معي جيدا، accorder correctement le participe passé dans la phrase suivante. هذه هي صيغة السؤال التي تعطى. إذا accorder correctement، اربط بطريقة صحيحة le participe passé dans la phrase suivante. هنا راه عاطيلك l'auxiliaire être، وهنا عطاك l'auxiliaire être. إذا اونتري هذه واش دير لها أنت؟ تنحي الأو ار ودير أو أكسون فقط. كاش ما نضيفو هنايا؟ ما نضيفو لا شيء. علاش ما نضيفو لا شيء؟ لأنه إيل مذكر، إيل مذكر. اونتري نفس الشيء، نحي الأو ار ونديرو أو أكسون. هنا نقدر نضيف اس دو بلوريال، لماذا؟ لأنه مع لوكسيليير إتر، ونقدر نضيف أيضا أو اس الأو دو فيمينا والأس دو بلوريال. عندك اختيار، يا إما هذا يا إما هذا. مثال ثاني، بروفوكي. إذا بروفوكي نحي لها الأو ار ودير لها أو أكسون، وما تضيف ولا شيء لأنه مصرف مع لوكسيليير أفواغ. représenter نحي الأو ار ودير أو أكسون، راه مصرفة مع إتر، إذا كاينة أكور. نشوف لو سوجي، لو سوجي راه يبدا بالله، اذا مادام يبدا بالله نضيفو او دو فيمينا. امثله اخرى، écrit le participe passé des verbes entre parenthèses. هذه صيغه سؤال، يقول لك اكتب لو participe passé هذا للافعال بين قوسين. اذا فاغ هذا فيرب تخوازيام جروب، اذا فاغ اش فعليه باللي اف ا اي تي، اف ا اي تي، هذا هو البارتيسيب باسي تاعو، ما تزيد له ولا شيء لانه مصرف مع لوكسيليير افواغ. ناتخ هذا فيرب تخوازيام جروب، لكن البارتيسيباسيون تاعو شبه لو بروميي جروب، اذا ان او اكسون. امينه ني، هنا كاش ما نزيدو او دو فيمينا. علاش نزيد او دو فيمينا؟ لانه امينه اسم مؤنث. وعلاش زيدت؟ لانه يتصرف مع لوكسيليير اتر. اذا مع لوكسيليير اتر دائما نروح نشوف لو سوجي، اذا كان مع لوكسيليير افواغ ما نشوف ولا شيء، خلاص كملت الجمله. اظن انه هذا الشيء مفهوم. اذا مثال اخر ايضا، écrivez correctement le participe passé، اكتب بطريقه صحيحه لو participe passé. عطاك menace، هذا فيرب دو بروميي جروب، اذا نضيف له فقط او اكسون، ما نضيف ولا شيء لانه مصرف مع لوكسيليير افواغ. غاماسي نحو الاو ار ونديرو او اكسون، ما نضيف ولا شيء لانه مصرف مع لوكسيليير افواغ.
جوتي نحو الاو ار هذا ونديرو او اكسون، ما نضيف ولا شيء لانه مصرف مع افوار. لكن حذاري، ركز جيدا هنا، كاينه لي هذه عباره عن كومبليمون دوبجي ديريكت، لانه كاين ضمير ومن بعد الفعل. اذا لي هذه واش دخلها؟ اذا عباره عن مفعول به سبقت الفعل. احنا مولفين نشوفوا انه الجمله تكون مكونه من فاعل يعني الضمير ثم الفعل مباشره. اذا لي هذه واش علاقتها هنا؟ عباره عن كومبليمون دوبجي ديريكت سبقت الفعل افون لو فيرب، قبل الفعل. اذا كاين هنا اكور، اذا نضيفوا اس دو بلوريال مع انه مصرف مع لوكسيليير افوار، الا اننا اضفنا لاكور. علاش؟ لانه الكومبليمون دوبجي ديريكت سبق الفعل. راح نشرح لكم هذه الجمله باش تفهمني اكثر فاكثر. لي زوم اون غاماسي لي ديشي، يعني الناس راهم يجمعوا في النفايات. ils les ont jetés dans les poubelles، ويرمونها. إذا لي هذه تعود على النفايات، ويرمونها dans les poubelles في القمام. إذا لي هذه راح تعوض لي ديشي. لو عطالك هنا لي زوردور راح نضيف او دو فيمينا و اس دو بلوريال، لأنه اوردور اسم مؤنث جمع، لكن ديشي هذا اسم جمع مذكر. بما أنه اسم جمع زدنا اس، وبما أنه مذكر ما ضفناش الاو دو فيمينا. اغيفي نفس الشيء نحلو او ار ودير او اكسون. نضيف هنا ولا ما نضيفش؟ لازم نشوف الفعل المساعد. اذا الفعل المساعد هنا راهو اتر، اذا مادام فعل مساعد اتر نشوف لو سوجي. اذا لو سوجي هو لي زوم، اذا عباره عن اسم جمع نضيفو اس دو بلوريال. تريتي هذه نحلها او ار ونديرو او اكسون ونشوفوا الفعل المساعد. اذا لقيتو اتر شوف لو سوجي، اذا لقيتو افوار فوت الجمله عادي. اذا هنا راه موجود لو فيرب اتر، اذا نشوف لو سوجي. لو سوجي هو لو، عباره عن الماء، والماء اسم مؤنث، اذا نضيفوا دو فيمينا. écrit correctement les participes passés. نفس الاسئله. كونتاميني نحو الاو ار ونديروا او اكسون، اذا كونتاميني نشوفوا مع مرة مصرف مع لوكسيليير اتر، اذا لابد ان نشوف الفاعل. ليماغ هي البحار. البحر عباره عن اسم مؤنث وراه جمع هنايا، اذا نضيفوا او دو فيمينا و اس دو بلوريال. كيف عرفناه؟ لانه اصله هو لامير يعني اسم مؤنث لامير، اذا اضفنا او دو فيمينا، وبما انه عطالي لي اضفنا اس دو بلوريال. اليميني نفس الشيء، نحي الاو ار ونديرو او اكسون، وهنا راه مصرف مع الفعل المساعد اتر، اذا كاين اكور. اذا نشوفوا دي ديشي النفايات التي ترمى او التي تقصى، اذا نقصد في الديشي، اذا نضيفوا اس دو بلوريال. سورتير هذا فعل المجموعة الثالثة، لكن البارتيسيباسي تاعو مثل المجموعة الثانية. نحي الاي ار ودير الاي، اذا هنا مصرف مع الفعل المساعد اتر، اذا نروحوا نشوفوا هنايا الفاعل. اذا لا شوني اسم مؤنث يبدا باللا، اذا نضيفوا او دو فيمينا. تروفي نحو الاو ار ونديروا او اكسون، نشوف الفعل المساعد هنا مصرف مع افوار، اذا ما نضيف ولا شيء. نمر الى الفعل الاخر. ديفوري نحي ديفوري هذه نحو لها او ار ونديروا او اكسون، مع مرة مصرف مع افوار، اذا نورمالمون ما نزيدو ولا شيء. لكن كاين هنا ال ابوستروف تدل على المفعول به الذي سبق قبل الفعل، اذا نضيفوا او دو فيمينا. بمعنى أن الجملة هذه لا شوني اليرقة تخرج من قوقعتها، puis elle a trouvé تجد une petite plante تجد نبتة صغيرة، elle l'a dévorée تأكلها. هي في الأصل هي تأكل النبتة. النبتة هذه اللي هي مفعول به سبقت حطوها قدام الفعل، إذا مادام حطوها قدام الفعل إذا هنايا دائما كاين كور، مع أنه هنايا مصرف مع لوكسيليير افوار، إلا أننا أضفنا أو دو فيمينا. لماذا؟ لأن المفعول به سبق الفعل. L'homme a profité du progrès de la science. يعطيكم بعض الأسئلة على النحو التالي، يعطيك جدول ويعطيك فعل كما هذا. a profité يقول لك لو طون دو كونجيغيزون، وراه مصرف. كي تشوف هنايا لو فيرب افوار، تشوف لوكسيليير افوار لو فيرب بروفيتي، يعني راه مكون من فعلين، إذا زمن مركب اللي هو لو باسي كومبوزي. زمنه لو باسي كومبوزي. هنا طلب مني لانفينيتيف يعني أصل الفعل، هنا ما عندكش علاقة به. هنايا افوار ولا اتر ما عندكش علاقة به. دائما شوف لي هنايا إذا لقيتو او اكسون نحي الاو اكسون وديرها او ار، إذا لقيتها اي نحي الاي وديرها اي ار. أعيد، إذا لقيتها او اكسون معناها المجموعة الأولى نحي الاو اكسون ديرها او ار، إذا لقيتها اي معناها المجموعة الثانية نحي الاي ار وديرها اي ار، لأنه المجموعة الثانية.
غوليي نحل او ار ونديرو او اكسون مصرف مع الفعل المساعد اتر. اذا كاين اكور نرجع للفاعل. اذا لا تيليفزيون فيمينا اذا نضيفو او دو فيمينا. كونسيديري نحل او ار ونديرو او اكسون مصرف مع الفعل المساعد اتر. نرجع لو سوجي لو فون اي لو سولاي الريح والشمس. اذا الريح والشمس راه كاين زوج حوايج. مادام كاين زوج حوايج اذا il avec s ومع il avec s نزيدو s دو بلوريال. مثال اخر ستوكي اعطيني باك لو بارتيسيب باسي. بروميي جروب نحل او ار ونديرو ا اكسون. دوزيام جروب نحل اي ار ونديرو اي. اذا بهذا نكون اكملنا هذا الفيديو. اشكركم على حسن المتابعه والاصغاء. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم ان شاء الله راح يتكلم على لي برودكسيون. سلام.